السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالاصدقاء. طبعا اليوم جايب لكم حساسية مثل ما طلبتوها من عندي على هاتفكم. كتبوا لي اسم الهاتف وراح احاول انزل لكم فيديو باذن الله باقرب وقت. تمام، هسه قبل لا اروح للشرح مال الحساسية، اطلب من عندكم الاعجاب بالفيديو، الاشتراك بالقناة، وتفعيل زر الاشعارات. طبعا راح اروح للتجربة مال الحساسية، راح يكون بنهاية الفيديو الشرح مال الحساسية وباخر الفيديو. bye bye.